كل ما تلعب l'équipe nationale لازم نطيب حاجة تطلع ال moral. الو oui، وقت الشاي جيب لنا وحده كيما العادة، ال partie راها تبدا. تغذية من هنالك من جمال، تروح لاسماعيل بن ناصر يلعبها لبغداد يوسف، يتقدم يبحث عن الكرات المرفوعة والتغذيه من عيسى، تلعب بينيه مع يوسف ليلي، كره تاكل وحدك والراحة قبيه. شلب لي شو عظمه هاك الحاج، اضرب عضه خفيفة وعندك تفوت هذا الخط. رامي بن سبعيني اتجاه التماس، رامي بغداد ماهوش متسلل، هرب بغداد، التغطية تسلل متسلل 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 متسلل. شو درت في هذه الحاج؟ تمساح بنينه، من جبتها؟ وقت الشاي ما غير لاتاي. ما نديرو لهم زطمه الحانوت. تبعني. اسمع، راح نديرو عملية سطوارة، نسرقو الوصفة ونكماساو ونصنعو في les crêpes وندورو لهم في ال quartier. تباني مديش الحس. Opening door. باش كيما راك نحكي راك ما تجيبك ولي كراب من فمك وبلا فمك. خلعتني ما خطبوك. كيف ما خطبي؟ شا كنتو ديروا في الحانوت؟ شوف حضرات، تو نحكي لك. حنايا كنا جيعانين، عجبنا les crêpes، دخلنا نسرقوا الوصفة، هيا صبنا les crêpes والمكسرات والشاي والدنيا هانيه، هيا ذوقنا عجبنا الحال، ها ذوق ورجع لي خبر. واش رايك في البن؟ شايه سلفت لك حبه les crêpes، شو كي رجعتها لي؟ ما تدريبلينيش ب les crêpes، راكم رايحين ترشاو في الزنزانة 75 سنة. لا لا، انا هاكا عطيني التليفون نعيط للمحامي تاعي. تناول. الو oui، وقت الشاي، ابعث لنا 120 حبه، الحالة مطولة شوية.